السلام عليكم. سلام. مرحبا صبري. Ça va؟ شنو الاخبار؟ الحمد لله ça va. اليوم ماناش لابسين كيوتو، زعما شنو الحكاية هذي؟ اليوم ما نعرفش، improvisation. improvisation على الطاير. باش نوريكم اليوم كرهبه بالحق. شنو سميتها صبري؟ انا؟ ايش سميتها؟ قلت لي انا الكرهبه هذيا مرتك. لا. مرتك. عندها علاقة بماركه فيها le cheval cabré. بليش يقولوا il exagère شوي. باهي، خليهم يكتشفوها. باهي. بر vas-y، امشي الكرهبة هاي. شو اسمها؟ pharmacie. باهي، donc باش تحكي لنا على الكرهبة هذيا اللي هي الفا روميو جولييتا. voilà. Quadrifoglio Verde، c'est عاودنا هذيا. ما نعرفش l'accent صحيح ولا لا لا، بالحق. Quadrifoglio Verde. Verde. اي، ماذا تمثل؟ معناتها c'est la GTI pour faciliter نتاع الالفا روميو. voilà. باهي، كيفاش طحت بها؟ وكيفاش شريتها وكيفاش؟ والله شو. احكي لنا حكايتك الكل معاها. c'est bonne question. انا وقتها عندي كرهبة جديدة عمرها عام ولا عام ونص، ماهوش في البرنامج لا باش نبيع لا باش نبدل. كيما تعرف الكرهبة هذوما c'est le bouche à oreille، لا تلقاهم لا في annonce، لا تلقاهم لا في سوق، لا حتى شيء. c'est des voitures de connaisseurs qui se vendent dans un cercle fermé، يقعدوا ديما عند les connaisseurs. هكا الامور في تونس. اي، هكا الامور في تونس. كانت تحبها كرهبة تعيش. اي، خاطر عندها valeur، خاطر عندها valeur كبيرة. صحيح. خاصة في القلب معناها. بالحق القلب، وهاني قلت لك الكرهبة هذيا معناتها tu t'attaches. كي ال contrat ماهوش contrat de vente، كي contrat de mariage شوي هكا. فهمت؟ باهي، donc عشت معاها قداش من عام قعدت عندك؟ تو 3 سنين. قداش عملت بها كيلومترات؟ انا شريت عمرها عامين وتوا قعدت عندي 3 سنين. عملت بها 35000 à peu près kilomètres. وكيفاش كانت l'expérience مع انك عندك une motorisation؟ هو هذا parenthèse تاع motorisation مهمة برشا، خاطر فيها motorisation معناها spécifique عندها تاريخ كبير في الفا روميو اللي هي اللي هو 1750، اللي هو c'est un modèle à la base معناتها. voilà. كي تقول الفا 1750. قبلها 1300. ولا 1300. 1600. 1600. 1750، 2000. c'est des termes mythiques ولا voilà. قعدوا plutôt. اللي هي بعد ولات la motorisation اللي حطوها في ال version هذيا. voilà، donc هذايا c'est une 1750، ما تتقالش 1 لتر 8 راهي. اي. باش نبداو واضحين، نقولوا 1750. يلزم تقولها، ما كانش ماكش. كانش ماكش فاهم شيء. صحيت، معناها هذا هو اللي مهم. حاجة اخرى، 1750 fois 2 قداش تعطي؟ لتر 5. voilà. هو معروف زاد فما في ال groupe نتاع groupe فيات disons. 3 لتر 5. هاي، وال هنا la puissance تاعها قداش؟ كي هي Quadrifoglio Verde قداش؟ 240. شوفوا 350 newton mètres de couple، boîte 6 automatique، double embrayage، palette au volant. DNA. DNA. D pour dynamique، N neutre و A all weather. all weather. all weather، راهي معناتها راهو كايس يزلق. اي، voilà، معناها راني entre parenthèses، في ال A وفي ال D فما différentiel autobloquant. autobloquant. مهم برشا. مهم برشا، c'est une traction، il y a beaucoup de puissance في les roues avant، ça se sent même dans la conduite، même si ما فماش une perte de puissance. معناها بالحق la boîte خدمت مع الموتور بالرسمي، معناها l'équilibre ما بيناتهم كان كبير برشا. boîte و moteur c'est les mêmes، هما في ال 4 C. وكيف شكون؟ 4 C. 4 C، الفا روميو 4 C. اي. 4 C عاد في تونس ما يعرفوهاش presque. يعرفوها اربع كعبات. هاي ما جاتش. لا، à part ما جاتش ال 4 C وال 8 C، يظهر لي c'est une niche. بصفة عامة dans le monde. اما الحقيقة يلزمهم يتعرفوا الناس اللي يحبوا معناها. 8C elle a explosé en termes de cote. Surtout en cabriolet، elle est très rare. وال 4C ما نعرفش ال cote مازالت ماهيش واضحه، خاطر ماهيش قديمة برشا، mais je pense ça va être زاد حاجة même. surtout اللي ما عاودوش منها. ما عاودوش منها. صحيح، هما الزوز ما عاودوش منهم، donc automatiquement. باهي، هذه تبدل اسمها في les versions اللي بعد. 2016 تبدل اسمها، ce qui fait هذا ولات encore plus rare. exactement. احكي لنا صبري على حكاية ال Quadrifoglio Verde. كلوديو فيردي حكاية à la fois حلوة و triste نجم نقول، اللي هو le pilote تاع الفا روميو à l'époque ديما يجي الثاني، يجي الثاني مش على خاطر c'est pas un bon pilote، il y a eu معناتها des circonstances نجم نقول de malchance، اللي هو في الدورة الاخرى ولا في les derniers tours une panne technique ولا une crevaison خليته ما يجيش. وقت ال directeur technique هو سي فراري شخصيا. Exactement. ايوا exactement، الفا روميو في ال apogée نتاعها، نحكيهم بينات اخر العشرينات واول الثلاثينات. Voilà, exactement. Ce qui fait le pilote هذاك ديما يجي معناتها au pied du podium ولا deuxième ولا troisième، وهو يحب على البلاصة الاولى. Il a décidé باش يحط le trèfle هذايا quatre feuilles، اللي هو c'est un porte-bonheur. نهار اللي حطو جا الاولاني. Voilà. باهي. La course suivante, pour une raison que j'ignore, ما حطش ال trèfle هذايا. Non seulement ما جاش الاولاني، en plus il est décédé pendant la course. هما قبل بالطبيعة les accidents كانوا Bien sûr, les accidents, sécurité مش كيما تاع توا. صحيت. نجمش تخرج entre les rails. لا لا لا، هذاك الكل ما ثماش، خاطر بالحق وهو بيدو ال pilote كان معناها ينجم يسيل وانه يخرج فحم، هو بيدو معناها من التصليح ومن الكل. Exactement. Voilà. باهي، donc بعد قلنا شنو ولات اسمها؟ هي à partir de 2016 ولات اسمها فيلوتشي. Voilà. اللي هو فيلوتشي زاد اسم معروف زاد، mais c'est pas la notoriété ولا كيف كيف aussi mythique que Quadrifoglio, mais ça reste quand même. اما تحس اللي وقتها الفا روميو بيدها تفركس على ال porte-bonheur في تبديلها الاسامي، peut-être نوعا ما تحب تشد l'équilibre نتاعها ومش peut-être زاد ils ont voulu peut-être، ما نعرفش، ils ont voulu peut-être limiter شوية اسم Quadrifoglio, ne pas le banaliser. باش خاطر production باش تطويل شوية نتاع جولييتا، comme قعدت 10 سنين جولييتا يصنعوا فيها، jusqu'à ce jour مازالت ما تبدلتش. صحيح. Donc peut-être باش يقول لك 2011 هي بدات ولا 2012، خليها 3 سنين كهو. وهكا تولي série limitée pour donner de la valeur لكرهبهم زاده. Voilà, exactement. Voilà. باهي، سي الموتور هذايا وحكينا على ال boîte وكل شيء، احكي لنا بالحق على les entretiens اللي عملتهم وشنو حقيقة الفا روميو في تونس، علاش la passion كايني ماهيش ماهيش قاعده، ماهيش contamination، passion ماهيش قاعدة تتعدى بالكدا. En fait انا كيما برشا توانسة عمري ما شريت كرهبه طليانيه وعمري ما خممت باش نشري. و pour moi طلاين c'est Ford, c'est فيات، سامحني، معناتها ça se résume à ça، خاطر ملي صغار نعرف فيات اونو، فيات بونتو، فهمت، هذوكم اللي الفا روميو ما عنديش فكره. Je sais que c'est une marque اللي positionnement نتاعها انا فيدي مانيش فاهمه بالكدا، ما عرفتش que c'est marque de GT ولا c'est marque généraliste ولا premium ولا sportive. Cheval ولا ما شي يحبوا. Voilà. ما تفهموش حتى في ماركات اخرين كل، معناها مثلا لانسيا. اي. رغم اللي هما معبين بالتكنولوجيا. صحيح، c'est un peu comme فولفو، mais فولفو في sécurité. Voilà. هي ملي خرجت تعجبني ومعناتها dans un coin de la tête كيما نقولوا، mais مانيش مقتنع بال 120 chevaux commercialisés معناتها في تونس. Marché local. Même si برشا ساقوه قالوا راهو مش خايب. عنده، voilà، عنده de bonnes performances، mais انا comme نحب حاجة un peu exclusive هكا، مش باش نكون انا exclusif على خاطر باش تشيخ عليها. نحب نشيخ عليها. En même temps, j'ai choisi quelque chose de discret، يظهر لي ماهيش حاجة معناتها كلي فيها des emblèmes وفيها des هي القوة هي هذيك. ما تعيطلكش من بعيد. Elle est discrète, je trouve, à moins que عباد يبداو sensibles شوية لل design، خاطر ال design il n'a pas pris une ride pendant 10 ans, sachant اللي الفا معروفة بال design، معناتها c'est son point fort. لا، تلاين هو بصفة عامة يظهر لي ما فيهاش حديث. معناها يحكي لنا على ال pièces de rechange تو، وحكي لنا على هل بالحق نجم واحد يكسب كرهبه كيما هكا ويشيخ عليها ولا لا، خاطر ما هو انت خاطر تنجم يكون ال plaisir نتاعك من شيره. نجم يكون plaisir مش rationnel. صحيح، بعد تفقد ذاك حبك للماركه في جرة انك مثلا ما لقيتش pièces de rechange. والله انا بالنسبة لل pièces de rechange، والله j'étais agréablement surpris. علاش؟ على خاطر فما حاجات de carrosserie موجودين، معناتها مش نحكيو على موتور، مش نحكيو على ميكانيك، مش نحكيو على entretien موجود. فما حاجات تاع l'entretien كل هذوكم d'office. موجودين. نحكيوش عليهم. فلتروات والزيوت والدنيا كل ما نحكيوش عليهم. وال توا الاخرين تلقاهم في ال neuf، معناها pièces de rechange في الجديد ولا في ال casse معناها تنجم تتصرف. في ال casse فما في ال casse des Alfa، باعت تونس ايتالكا باعت des Alfa، bien sûr فما. donc رغم اللي هي في ال version QV، لكن les pièces ثم des pièces، ça va معناها. فما des pièces، اي باهي، donc ça va. pièces communes ما بينات الزوز، ماهوش مشكل هذاك. الحاجات spécifiques باش تلقاهم peut-être، نعرفش. انا l'intérieur في calculateur وحاجات هذوكم peut-être spécifiques، فهمت شويه. bon، les jantes اكبر شويه، هذوما c'est des 18 pouces. فما les feux هذوما xénon ويدوروا مع ال volant. اه، directionnels. directionnels. عندنا le toit panoramique. les coques تاع les rétros. les coques و les poignées gris foncé، ماهمش chromées. ال calandre زاد كيف كيف، elle est un peu différente de la version. خاطر les lamelles اللي بالعرض يظهر لي ماهمش فرد، ماهمش chromées. اه، exactement. en fait c'est la couleur هي كيما نتاع ال coque شويه. exactement. هكاكا. حبوا يعطيوها شوية معناتها spécificité. la différencier sans brusquer، معناتها ما تبداش حاجة خارجه. عندك من داخل زاد نشوفوها من بعد le cuir. bon، cuir تنجم تاخذه حتى في ال version entrée de gamme ولا. و les sièges spécifiques؟ لا، ماهوش spécifique. donc standard. standard. Les sièges standard، نجم تاخذها avec des sièges spécifiques، mais en fait tu payes pour avoir des sièges standard. عاملين بالمقلوب. اه، هي تخرج. خاطر هذوما cuir والاخرين ماهمش cuir. d'accord، باهي. c'est pour ça. très bien. donc حكينا على الموتور، حكينا على ال fiabilité، réellement ال coût، معناها قداش التكلفة نتاع كسبان كرهبة كيما كان؟ aux alentours de Renault، ارخص شوية من entre Renault و Volkswagen. اه، donc l'entretien كي تعمل vidange بزوز filtres. entre Mégane et Golf، disons، pour résumer هكا. رغم اللي احنا في motorisation 240 chevaux. اي، من 200000، 250000، 220000، انت شنو فما فلترات تبدلوا كل شيء. d'accord. كل شيء موجود. bon، معناتها تنجم فما حاجات مش تلقاهم، مش يجيبوهم لك sur commande في تلكار 30 يوم، 40 يوم، شهرين، ça dépasse pas. d'accord، باهي باهي باهي، excellent والله. تعرفنا بالحق عليها، ما كناش نعرفوهم les détails هذوما. هذوما les expériences اللي نحبوكم on se partage. بالطبيعة احنا عملنا Actuoto extra للحكايه هذيا باش العباد معناها se partage الحكاية هذيا نتاع حب الكراهب وحتى المعلومات على les entretiens، على ال fiabilité، على كل شيء. طيحتك حتى مرة panne؟ باش نروحوا تو. شو معناتها؟ لا، بالحق معناها ما تعملش des surprises؟ لا لا، c'est motorisation باهيه الحق. consommation نشوفوها من بعد في l'ordinateur de bord، 7,3، 7,4، معناتها حاجة inimaginable pour cette motorisation. Sachant اللي ال boîte c'est une boîte assez sportive، راه programmation نتاعها genre تبدل فيتاسات مخر. Donc تطلع dans les tours. Qui dit تطلع dans les tours معناتها normalement ت consomme. Et pourtant très raisonnable. هاي نشوفوا الداخلين يعني. هاي شوفوا توا شوية intérieur، هذايا ال cuir اللي حكيت لنا عليه. On aime ou on n'aime pas. Hein. Le rouge, ça passe pas inaperçu. يا تحب ويعجبك و vraiment coup de cœur كيما انا، والا ينجم يظهر لك مشارجي. هاي طبعا بدي يحبوا الالوان. اي، même si انا حاجة باهيه، يظهر لي فما تكسيره نتاع ال gris هذايا من فوقاني غامق. و surtout هذايا السقف، ciel de pavillon كله في ال noir، ce qui fait يكسر الروج بالكدا بالكدا. نشوفوا l'ambiance الكل، معناها بالحق les matériaux الداخل باهيين. matériaux، en fait y a deux types de matériaux، فما الباهين وفما اللي اقل. انا هم الباهين اللي تمسهم كي voilà. اللي في ال contact نتاعك. اللي في ال contact تاعك، كي تحط يديك تمسهم، كيما هذايا il est un peu moussé، فهمت؟ هذا il est un peu moussé. هذايا زاد عاملينه، bon، ماهوش moussé اما احرش، ما كيف اللي mat. وال partie هذايا عاملينها par contre يابسه. يابسه. خاطر ça sert à rien، طب الرسمة صحيح. خاطر ça sert à rien. en plus ما تنساش فما le souci نتاع البوا، كيما هذوما faut alléger. خفاف ياسر. فهمت؟ مش على خاطر cheap، عاملينهم خفاف على خاطر فما في ال raisonnement des marques italiennes ياسر يخموا poids، زاد يخموا برشا في البوا. خلينا نشوفوا كي تحط contact شنو نراو. تحط contact تخرج لك ال date ولا لا، bien sûr عندك ordinateur de bord. او قبليك قلت لك شنو لك ال consommation. استنى juste نحاول هذوما. لازمني نسكر البيبان. C'est bon. Voilà. Autonomie. Donc هاك ال consommation نتاعها كرهبة. D'accord. 7,2، sachant اللي انا عامل راهو 119 heures de conduite. معناتها هذايا وما بدلتش. معناتها هذايا consommation مش صحيحه بركه، معناتها نتاع كي نتاع constructeur كان مش حتى اكثر. باهي باهي. Donc هنا عندنا la climatisation. Climatisation automatique هكا style شويه، style شوية هكا معناتها aviation، عاملينها chromé واحد. وني عندنا l'écran. هذا اكبر شوية من les écrans الاخرين، dans le sens اللي الاخرين 5 وهذا 6 et demi. D'accord. هذا فيه GPS خاطر. D'accord. Donc GPS تاع تونس ما يمشيش فيه خاطر لازمو la cartographie. Cartographie نتاع. Donc il est tactile. اي، ce qui est rare، معناها احنا في تونس ما يجيوناش حاجات كيما. Tactile en plus. ريت كي يبدا طافي وانت تليفونك فيه بلوتوث. كي يجي التليفون يشعل وحده. D'accord. Uconnect في اول ايامات هذا. Uconnect ويقرا les messages، وتقدر تبعث message vocal، معناتها SMS بال vocal plutôt. D'accord. قول لها ابعث لي SMS. يبعث لك SMS. باهي باهي. بعد Sono فيها Bose. Oui، هاي l'inscription موجودة هنا. فيها Bose، Bose، Bose صحاح، مش Bose entrée de gamme. معناتها 10 haut-parleurs avec deux amplis. Voilà، نلقاو عندنا ال USB، عندنا ال carte SD. معناها quand même وقتها la connectivité فيها كل شيء. Bluetooth، USB، SD، كل شيء فيها. وهنا عندنا DNA. Voilà. DNA هذا نتاع les modes de conduite. D تولي حمراء. D كي تبدا تسوق في الليل. انت تبدا في ال N باش تحط ال D، ال compteur يطفى ويعاود يشعل pour annoncer la couleur. اي، معناها كان ناوي باش تعمل عمله تاع جري وكل شيء. حضر روحك، انا عطيتك ال. هذا زاد électrochromique. هذا bon، انا j'aurais voulu يكونوا LED، bon mais à l'époque c'était حاجة عادية معناتها. هاي on est sur une version 2014 quand même. معمولين بالكدا، ما همش كيفاش. Piano black. اما le toit ouvrant هذا c'est pour désactiver l'alarme. حبيت تصور ال volant زاد خاطر ال volant c'est le contact avec. Surtout اللي هو فيه ال méplat وفيه نفس اللي نلقاوه على ال calandre. اي، اللي هو ال volant هذا يتبدل en 2014 راهو. انت معناها دبرتها quoi. Fin 2014. D'accord. معناتها هذا مش ال volant اللي خرج في جولييتا من الاول. ما كانش فيه، il a évolué معناها. اي exactement. وعاود تبدل يظهر لي en 2017 ولا حاجة هكا، وقت اللي بدلوا ال logo. ال logo ولا noir et blanc. اي صحيح. يعني اللوجو اللي en couleur. ريناه في الجوليا. Contrairement aux autres Alfa، هوني les palettes sont très discrètes. Très très discrètes. D'accord. مش كيما جوليا وستيلفيو وحتى Donc هنا. اي. هنا هنا هذوما هم. عملوهم à peine ظاهرين، اما point de vue ergonomique c'est parfait. يتيحوا قد تحت الصوابع قد قد. الاخرين les palettes كبار و والو كبار، presque يعملوا 15 سنتيمتر. D'accord. هذوما هوني عندك بقعة un petit rangement sympathique، sachant اللي الكرهبة ناقصه des rangements، انا je trouve personnellement في le quotidien ناقصه. Elle est pensée، ماهيش pensée famille pratique. كانوا l'aspect هذاك حطوه على جنب. طلياني طلياني. حاجة plaisir. صحيت. Passion. مش موجهة للصغار ولا باش هذا توا ما يكفيش، معناتها شنو هوني عندنا un petit accoudoir qui n'est pas réglable. زاد ما يتسماش réglable malgré اللي هو يتخبى. معناتها ناقصه ergonomie، ناقصه معناتها ماهيش c'est pas son point fort. Exactement. ما نقولوش c'est son point faible. باهي، donc هذه كانت l'expérience نتاعنا مع. اي ها ايوا voilà، هاي كانت تفاهموا. Voilà، donc باش نشوفوا هنا la partie arrière، شوفوا les sorties d'échappement حقيقيين، surtout اليوم حقيقيين. Les étriers زاد، ما تنساش les étriers. اه oui، avec l'inscription Brembo. Les étriers، c'est de vrai Brembo معناتها. Système de freinage كامل. Surtout قدام ظهر و personnalisé Alfa Romeo. Exactement، القدام مكتوب عليهم Alfa Romeo وبالصغير Brembo. Donc هاهم نشوفهم وال dessin نتاعهم زاد. L'absence de poignée زاد تدخل برشا في ال design. Le fait اللي ما فماش poignée هامة ياسر الحكايه. En plus، elle est toujours pratique، ما فماش consensus في الحكايه. شوفوا كلها هكا تنزلها من الجنب، حق معناها. ملمومه. انت قبل ما حبيتش حبيت تهزني في شنيا، انا قلت لك كان فراري تعمل une compacte، ça sera dans ce design-là نتصور. هذا هو، هذاك هو. Surtout هذا نعرفش كان ال cheval cabré في فراري يحطوه في البقعة هذه بالضبط. اي، bon هو خاطر ما بدا من غادي. تو بدا في Alfa Romeo، بعد هو كي مشى. انزو فراري. Donc الفكرة قعدت. اي voilà، قعد هو فك l'esprit، puisque هو يحس روحه اللي هو il a créé département sportif في Alfa Romeo ولا نجحه ولا savoir شنو هو التفكير نتاعو معناها بالحق. Exactement. تحب تمشي توا تسمعنا صوتها؟ هاي. هاي تفضل خويا، انطلق، خليهم يسمعوا صوتها في الاخر بكل. اعمل دوره، خلينا نشوفوها، خلينا نسمعوها كي elle ronronne وتخرج. بالحق une sensation كبيرة برشا. ميرسي صبري. Merci beaucoup. بالحق والله يعطيك الصحه. ستقعد dans les archives de de Actu Auto Extra. Donc باش نلقاو ديما des essais كيما هكا، اللي عنده كرهبة يحب يعيشنا معاه هال expérience مرحبا بيه. اللي عنده كرهبة يحبها déjà. اه يحبها surtout، خاطر احنا نحبوا الكراهب هكا ولا؟ Voilà، merci. Merci. هيا bye bye. Salut.